بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم فيديو جديده، فيديو كنتمنى تعجبكم، فيديو ديال عيد ميلادي انا واختي، كيفاش احتفلنا به، شنو حضرنا وشنو الهدايا اللي جاونا. نخليكم مع الفيديو. Alors اول حاجة غادي نبداو بها هي الكيك ديالنا. غادي نحتاجو جوج ديال les cakes، جوج ديال les génoises نفس المقادير، يعني هاد المقادير هادو غادي نعاودهم une deuxième fois. كنحتاجو 5 د البيضات، 150 غرام ديال السكر سنيده، واحد la vanille اولا اللي عنده ديك نسمه la vanille liquide، و 150 غرام ديال الدقيق. اول حاجة غادي نقص البيض ديالي، غادي نديرو في العجانه اولا في ال bol اللي غادي نطرب، اللي ما عندوش عجانه يقدر يستعمل الطراب، مع السكر سنيده وال vanille حتى يطلع ليا مزيان يولي بيض. عاد ديك الساعة نبداو نزيدو الدقيق شوية بشوية. Alors نبدا. Voilà، حنا دابا درنا هنايا البيض ديالنا، 5 د البيضات. غادي نزيدو دابا سنيده، سكر سنيده وال vanille، وغادي نطربو. بالنسبة للتطاب كنبداو شوية بشوية، يعني كنبداو ب degré 1 غير بشوية. حنا غاديين وحنا كنزيدو في la force حتى طلع لينا الخليط يولي ابيض كما تشوفوا. Voilà، حنا دابا شفتو كيولي اليوم ديالو كيولي بيض، كيولي على هذا الشكل هذا. نحيدو باش يبان لكم يكون هذا. خلاص هانتوما شفتو كيولي الخليط على هذا الشكل. ملي يولي الخليط على هذا الشكل اذا صافي هو صبح جاهز عندنا. دابا غادي نضيفو ليه. دابا البنات غادي نزيدو الدقيق، غادي نزيد نصف الكمية وغادي نبدا من تحت للفوق بهاد الطريقة غير بشوية باش ما يطيحلناش البيض. نبقاو ندخلو الطحين في البيض ونوليو عاوتاني نزيدو الكمية الفوق. مابقاش يكون الدقيق مكور، نخلطوه مزيان ما يبقاش لتحت. الدقيق bien sûr يكون مغربل. صافي انا غادي نكمل بحال هكا تندخل الدقيق كامل اللي عندي ونرجع. Voilà البنات، ها هو بعدنا الخليط ديالنا تمزج مزيان، الدقيق مبقاش كيبان هكايا وما يتحببش لينا، يعني خصنا نخلطوه مزيان باش ما يتحببش لينا. دابا غادي نخويو الخليط في ال moule. ال moule بالنسبة لهنا يبان لكم انا دايرة واحد العجب. شنو درت؟ هذا moule عندي دائري ياك، خشيتو في هذا ال moule هذا اللي عندي déjà كيتحل ويتسد باش نتحكم فيه مزيان. درت فيه من تحت papier cuisson وفي الجناب باش تعلى ليا، حيت هذا عندي معاليش بزاف، يلاه شي 8 سنتيم ولا شي حاجة، alors درت 15. ودرت الالومنيوم حتى هو باش ما يخرجش ليا الخليط. علاش؟ حيت ما لقيتش هذاك ال moule اللي normalement كيستعملوا في هاد les layer cakes وداكشي، كيكون واحد ال moule هكا عالي. مشيت البارح قلبت عليه ما لقيتوش، alors درت لينا بهذا وان شاء الله تجي مزيانه. بسم الله. دابا نبداو نخويو الخليط ديالنا، نحاولوا نعليو يدينا باش يحيد لنا الهواء. نجيب واحد اخرى. هانتوما البنات كيفاش كتجي العجينة ملي كنخرجوها من الفرن، تكون بحال هكا. هانتوما كنا راه طلعات. دابا نسينوها تبرد ومن بعد نحيدوها من هاد ال moule. Alors دابا غادي نوجدو la ganache chocolat blanc. غادي نوجدو la ganache chocolat blanc. غادي نحتاجو الشكلاط الابيض، هنا تقريبا كيلو ديال الشكلاط ابيض قطعناه على الطريقة هذه باش يجينا ساهل في التطوال. وهنايا قطعنا la crème fraîche ديال الحلوة. Alors 350 ملل ديال la crème غادي نغليها حتى تغلى مزيان، من بعد غادي نضيفها على الشكلاط شوية بشوية حتى يذوب ليا الشكلاط ديالي، ما يبقاش كاع محبب ونقدروا كاع نصفوه. المهم نتوما تشوفوا معايا. هنايا غادي نبداو نكبوا la crème سخونة فوق الشوكولا. مثلا هنايا عندنا les 350 ملل، نديرو نقسمو بحال هكا la quantité على 3، يعني ما غنكبوهاش كامل، ما نكبوش les 350 دقه وحده، نكبوه شوية بشوية ونبداو نخلطو، هو غيذوب automatiquement. Au cas où ما دابش غادي نديروه في bain-marie. حنا بدينا كنخلطو. حنا زدنا la dernière partie ديال la crème سخونه، هي دغيا كتسخن، دغيا كدير هذاك البويقه ديالها كتسخن. Donc هنايا كان هذا و même temps كنوجدو هنايا bain-marie، parce que اللي عنده micro-ondes يديرها في ال micro-ondes 30 secondes. Chocolat blanc ما كيخصوش الحرارة بزاف، donc خصو غير شويه. دابا هو كما كتشوفوا هو تقريبا داب، غير باش ما يبقاوش داك الطريف، حيت خصنا واحد la texture اللي lisse. غادي نزيدو نديروه في bain-marie تيتخلط مزيان، نديروه في bain-marie غير شوية ماشي بزاف. Après غيتصفى في شي صفايه بحال هكا، غنصفيوها فيه وغادي نزيدو le colorant. Alors هنايا شرينا واحد le colorant بيض كيتباع عند هادوك اللي كيديروا الحلوه، لحقاش ال chocolat blanc راه واخا blanc راه كيكون بحال بيج صفر. Donc كنزيدو هاد la poudre باش la couleur كتولي بارده، نزيدو غير شوية غير شويه. دابا راه الشوكولا وداك هذا في bain-marie وغنخلطوه مزيان، نخلطوه بال fouet حسن باش يمتزج مزيان. Alors هنايا غادي نبداو نصفيو الشوكولا، حقاش خصو يكون lisse، حيت هو اللي غنكوفريو به كلشي، خصو يكون vraiment ما تكون بقات حتى حبه باش نتاكدو كنصفيوه. هنا هادشي في صفايه ياك. Après المرحلة اللي من بعد، الا كنتو غديروها كلها couleur وحده، c'est bon، غادي ديروها دابا داك ال colorant، من الاحسن يكون liquide. Sinon الا كنتو غادي ديروا تقسموا، donc بحال هنايا غادي نقسمو، غادي نخليو la partie الكبيرة هي en blanc و après غادي نديرو la partie فيها colorant bleu. ها هي. هنا غندير غير شوية، يعني غير نقيطه، parce que ما كتعرفش la couleur اللي تقدر، نخلطو بشوية progressivement. هانتوما الا لاحظتوا ما عطاش ديك la couleur verte، parce que le jaune مع le vert مع le bleu c'était le vert، mais دابا هي عطاتنا un bleu ciel مفتوح. ديك الساعات au fur et à mesure غادي تبقاو تزيدو les colorants على حساب le bleu اللي بغيتو. بركة شوفوا حنا بغينا bleu foncé، تخرج لنا la couleur اللي حنا بغينا. كاع ما درت لكم présentation، هذه اختي دابا اللي خدامه، حيت l'anniversaire ديالنا بجوج، انا في le 3 هي في le 5، alors كنفيتيو مجموعين. نتوما شفتوا هي رحبوا بها في les commentaires، قولوا لها مرحبا مرحبا راه هادكا. Merci d'avance. Alors هنايا غادي نديرو عليه السلوفان وني غيلصق عليه، يعني منو يعني ماشي غادي تغلفوا ال bol. دابا la crème anglaise. La crème anglaise درنا فيها الشونتيي ولا crème pâtissière. الا بغيتو الطريقة كتبوها ليا في les commentaires ونعطيكم الطريقة مضبوطة، بغيتش نطول باش ما يجيش الفيديو طويل. صافي ومن بعد غادي نديرو ال nougat ديالنا اللي حضرنا باللوز والكركاع. دابا غادي نديرو ال croustillant ديالنا. صافي وغادي نديرو الطبقة الاخرى اللي كنكونوا حنا رشمناهم في واحد ال niveau باش يجينا نقي. مونطينا الكيك ديالنا. دابا درنا ال ganache chocolat blanc اللي طربنا اللي وجدناها بعد ما تطلقات ولات بحال هكا. درنا une première couche غادي ندخلوها للفريكو، بعدا نديرو une deuxième couche باش تجي. البنات انا درتها دابا في الثلاجة ليكم فوق باش تشد راسها الحلوة. هذا هو الشكل ديالها. تنشوفوها في طبق التقديم وداكشي في الطبيله، وكيفاش درت الباطا، وكيفاش درت la déco ديال l'anniversaire بهاد le thème plage marin، واحد le mixte entre le thème plage et le thème. Bien les préparatifs pour les salés. Donc عندنا هنايا des crêpes، صوبنا غير زعما une petite quantité parce que هانتوما شفتوا كي غنديرو لهم، غير بكاس ديال الحليب، كاس ديال الفرص، فرماجه، بيضة ومعلقة ديال الزبدة ومع مراش، معلقه كبيرة مع مراش مليحة والبزار. صافي هادشي اللي كاين في la crêpe. Après عندنا هنايا fromage sandwich، surimi، fromage هكا ديال الدهن، وكاشر ولا ال charcuterie اللي كان عندك. دابا après ما قطعنا داك les rouleaux، ها هما كي كيجيو من الداخل، هي الطبق ديال الفرماج ديال surimi ديال الكاشير، وقطعنا الكاشير بواحد الطابع بحال هكا باش درنا له الزواق من تما و des cure-dents، c'est tout. الشكل الثاني ديال المملحات اللي غنحضروهم هما les mini شاورما. كنحتاجو فيهم هذا الرغيف هذا ديال الشاورما ولا ديال الطاكوس. انا كنفضل هذا ديال الطاكوس الصغير كيكون مزيان ولا الكبير اللي متواجد عندكم. شرائح ديال الفرماج، la dinde درناها طيب الشاورما عادي راكم عارفينه، الخس هكا قطع، و la sauce على حسب الرغبة، اللي عنده la mayonnaise كيبغي يديرها، اللي عنده la sauce هذه c'est une sauce algérienne. خديت مرشم بحال هذا وقطعتهم هكايا دواور، وغادي نبدا نعمرهم نشكلهم، ومن بعد كنشدوهم بحال هكا بمقيطه نتوما تشوفوا معايا. هنايا كتشوفوا la décoration اللي درنا. هنايا اختاريت le thème marin، شحال هادي انا باغا ندير هاد le thème. هو c'est un thème ماشي 100% marin، c'est un thème plage marin، يعني un thème d'été. Vu que l'anniversaire ديالي انا اختي جاية هكا في الصيف في شهر 8. Les cadeaux الصراحة هاد العام كانوا des cadeaux spéciaux، très spéciaux، زوينين، جاني داكشي اللي كنت باغا. Bon je remercie راجلي على ال cadeau اللي جا ليا، le sac اللي شحال وانا باغاه الله يخطي عليا وضاف ليا. كذلك بغيت ن remercier ماما حبيبه على le collier اللي خدات ليا ديال البربط ديال الذهب اللي كان عاجبني. Je remercie aussi حلومه الصديقة العزيزة ديالي، واخا ما حضراتش l'anniversaire mais ال cadeau ديالها كان حاضر وجابت ليا le cadeau ديالي. وخيتي نهيله pour la montre bien sûr باش نديرو شوية sport ونهتمو شوية بالصحة ديالنا. وكنقول لكم كنتمنى الفيديو يكون خفيف ظريف عليكم، واذا عجبتكم la vidéo bien sûr ما تنساوش ديروا ليا like.